صباح الخير ستاف شاش، كيفكم؟ شو اخباركم؟ برجيكم outfit ال gym، نفس اللي قبله واللي قبله بس اللون مختلف. المهم رايحة على الجيم وبعدها يمكن اعمل class للمعدة. في عنا كلاسات بالجيم، اي حدا بيشترك بالجيم بيكون في classes، فعندهم class ab class، arm class، كل كلاسات غريبة، HIIT مثلا، في زومبا، في هيك اشياء، في يوغا، كل انواع الكلاسات موجودة. فرايحة استكشف اليوم، نشوف شو في كلاسات حلوة. المهم انا قربت اوصل، بدي تقريبا، عم اطلع هو جنب البيت، بدي تقريبا دقيقة. فخبروني انتم شو حابين نعمل فعاليات اليوم. عم استنى غيث يخلص مشان نرجع البيت، وانا ميتة من الجوع بدي اكل. المهم ما علينا، كملي هالطاقة، بدنا فقرة اسئلة اليوم. so فقرة اسئلة، okay، بس بدي افكر كيف فينا نعملها بطريقة غير، يعني نعملها شوي fun. مثلا تسالوني انا وغيث اسئلة، مثلا سؤال الي او سؤال لغيث، مو لنا نحن الاثنين مثلا. واذا كان السؤال لغيث انا بجاوب على اساس اني انا غيث، واذا كان السؤال لساره هو بجاوب على اساس انه هو ساره. فهمتوا علي ولا لا؟ ولا شو رايكم؟ شو نعمل اشياء fun بفقره اسئلة اليوم؟ وجهزوا اسئلتكم من هلا، مو هلا الفقرة، انا بقول لكم امتى. بس هلا بدي ادور على شيء اطبخه، لانه اليوم ولعتها بالجيم، ولعتها، ما ضل class ما عملته. والله مو مزح، بس حاسه عم برجع لعاداتي القديمة. انا كنت اكله شاربه نايمة فايقه بالجيم، يعني كانت حياتي جيم، حياتي رياضة. يعني اذا ما عم بلعب جيم اللي هو الجيم، عم بلعب رياضة، سباحة، ركض، كل انواع الرياضة اللي بتتخيلوها الموجودة عملتها، جربتها. ف حاسه هيك اليوم فيني طاقة، عم فيق بكير. اليوم فقت الساعة 10، جيت على اول class 11، ثاني class اللي هو هلا كان على 12، كان class نص ساعة لانه لل abs لل core. بس انه اللي بحسه بعد هالتمارين احلى شعور بالعالم، لانه بحس عن جد فيني طاقة. يعني مثلا ليكو سكتوني، حدا يجي يسكتني انا هلا. طلعت ساره الجراره بس لانه فيني طاقة. okay جماعة، هلا رجعت على البيت. فقرة طبخ للاسف ما رح اعمل، لانه انا وغيث عم نجرب. عرفتوا هدول ال meal plans، الوجبات اللي بيعملوها ال diet، okay؟ فعم نجرب نشوف اذا تمام ولا لا. فاليوم بعتوا لنا، فاليوم رح نجرب، فما رح اقدر اطبخ لانه على الفاضي. بس يعني اكيد رح اطبخ، بس مو اليوم. المهم ماسك الرز، نرجع نجرب نحط ماسك الرز على الوش مشان نجربه. طبعا هذا كان بالبراد، ليكو كيف صار. ماري حط لك ماسك معي؟ لا بس كتير بارد، اظن حلو انه بارد. okay ميري ليش ما بدك فيه كولاجين؟ شو بيفيد هاي؟ بيشد البشرة، بيعمل هيك. مو اخر مرة قلتي لي ابيض؟ ايه انت ابيض لانه هو صح، بس يعني انه ما عمل هيك ضوء بيضوي الوش. بيفتح، بيفتح. الريحة ما بتطمن. بس هن اصلا بيعملوا الماسك الرز بعدين بيقولوا انه اتركوه اسبوعين. انا ما شاء الله دغري حطيته. okay نحاول. حلو حلو الخبيط اللي عم بيصير، حلو. ثواني نحل مسألة الريحة. ميري فيك تشميها؟ وي شميها. رز رز عادي صح؟ خلص ميري قالت عادي، نرجعه على البراد. حلو انه بارد على فكرة. في رفيقتي كتبت لي اعمليها ice cubes، okay، انه حطهم بقوالب الثلج وحطهم بالفريزر بعدين استعمله على وشي. حبيت الفكرة بس ما رح اعملها هلا. المهم رح نخلي ال mask 10 دقائق على البشرة، بعدين رح نروح اتحمم. صباح الخير، كيفكم؟ شو الاخبار؟ انا حزين كثير حزين. انا عارف حالي انه حنسب هلا، بس مش مشكلة، لان انا بعرف حالي انه مش مقصر. Yes، انا مش مقصر، انا بس خليني اسكت احسن. شوفوا انا عم بتذاكى هالفترة، okay؟ شو عم بصير معي؟ اول فترة قلت بدي اركز على السناب، ركزت على السناب، نسيت اليوتيوب، نسيت الانستغرام، نسيت التيك توك، نسيت كله، حطيته وراي ومشيت، okay؟ فقلت من بكره حركز على اليوتيوب، ركزت على اليوتيوب، نسيت السناب، نسيت الانستغرام، نسيت التيك توك. ما عم تزبط انه احملهم كلهم معي وامشي فيهم، ما عم تزبط والله، ما عم تزبط، صعبة. يعني نزلت فيديو يوتيوب، بدي اخذ الانستغرام والتيك توك والسناب، امسكهم هيك بايدي ومشيهم معي عشان اقول لهم يلا تعالوا، ما حدا يزعل حبايبي، تعالوا تعالوا، فما عم تزبط، ضعت. فاليوم مثلا هلا تركت اليوتيوب ضل سناب بالبيت لانه اسمع بايخة جدا بايخة. وصلت على الجيم، يا رب ما اسحب على اليوتيوب، يا رب ما اسحب. Hi babe، ايش هالحماس babe؟ نار. صار الدوام، صار بالجيم، يعطيها العافية. رجعت لعاداتي القديمة. مارك، how you doing؟ All good؟ All good. يعطيك العافية. شو قلتي؟ رجعت لعاداتي القديمة. العافية. كنت نام في حلو. Hello hello، كنت اكل اشرب نام فيق بالجيم. ايه عن جد كانت Like I'm booking. بالجيم. Wait, there's an ab class now. There's an ab class now. Bye. Pump it. They just need four.